هذه يا ساتر الدنيا انعدمت. زبلتي شوف الرايه الرايه شفتها في حياتي. ما شاء الله كم سنه كابتن طيران انت؟ اخر مره شفت حاجه كانت شبه كده 1982. انت كم سنه طيران؟ من سنه 79. يا ساتر اول مره اشوف حاجه زي كده. هذا الان الرايه معدومه الرايه. تتصور كمان. السلام عليكم. الساعة 9:52 مدينة عرعر، 28/7/1442 للهجرة. الغبار قوي، رياح قوية. يا اخوان الصباح في عرعر.